واحد جبته 100. انت جيت عندي؟ ايه ايه ايه، واحد نزلته 100 دي بسرعة بسرعة. وينه وينه؟ واحد نزلته knock، الثاني 100. نزل. نزلت الثاني knock. برا برا. هذا انت. هو جوا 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 لابس skin القرصان. صار الطرف الثاني من البيت، صاروا اثنين. نزلت واحد منهم knock. في واحد هون عندي. شفتهم؟ واحد نازل بقلب ال storm يا زلمة، ما عاد يموت. قتلته؟ ضل واحد، ضل واحد، تيجي تساعدوني؟ عنده واحد. لك bot هذا. هيك ضربوني دمجوني كل التدميج وبالاخير bot. طلع النبي يا ابن الحلال. اعطيته 22. bot له. bot دمجك. اوف واحد knock. هلا ثلاث مرات ابيض. واحد ابيض كمان. لك headshot اعطيته. ابيض ابيض. اوف واحد 150. واحد فنشته. فنشته هذا اللي انا قتلته. 4 5 what طالعني من ال zone. متت يا الله على اخر لحظة. شو وصلنا عليها؟ واحد هون. اوف knock. تعال تعال السريف، تعال تعال. خذوا خذوا، انا نازل لتحت. في bandage. اجوا اجا تيمو، اجا تيمو. وين وين؟ على ال 72. ما بلحق، ما بلحق. بدي اخذ ال bandage، بدي اخذ ال bandage، بدي اموت. ما بلحق، راح تموت. بلحق بلحق، بس قول يا رب وخالصين. يا الله قتلني بالخرا السلاح الجديد، يا الله دمه one shot. نزلته. انا متت، انا متت. اثنين يلا. لا يا حرام على ال loot اللي راح. لك عندي يا خيو. فتت fight انت. ليش نزلت طيب؟ جبته 100 هذاك اللي فوق بعيد، لاشوف شلون بده يتحرك هلا. هذا one shot. هذاك ال skin الخرا one shot. هو تحت تحت دمه 75. شيله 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 معك. هذاك مات مات مات، خلاص مات مات، بس خلي لا تطلع لا تطلع، ثواني شوي. ليش ليش؟ مشان ناخذ ال loot. روح روح. ما هو ما بدي اطلع، انا عمرت تحت. لك انت وين رحت؟ مين نزل لتحت؟ هذا شده مجنون، ليش نزل لتحت؟ خالصين خالصين كلهم خلصوا. طب ليش نزل هذا الغبي لتحت؟ ما بعرف، انا كمان نزلت لتحت. صاروا ثلاثة هلا. طب روح روح قبل ما يجيبوا أسلحة، روح. في واحد هون هون، امشي امشي على هدول، امشي على هدول، ابوه في هدول، هذا هذوليك هذاك لحاله رح نك. تعال محمد، في هون اثنين قدامنا. فتحوا ال drop، طلع على البيت. وين محمد؟ خذ ال medkit طيب. لا صاحبنا ميت. قتل واحد والله، صاحبنا قتله. وين راح الحقير؟ صاحبنا قتله، ضل واحد ضدكم، واحد. هذاك هو، تعال هذا هو هون عندي. وينه؟ عند محمد. هذا هو هون، وين عند محمد؟ قتلته. GG. GG. It's easy peasy, kill me pleasy. يلعن ابو ال RPG. يلا مو مشكلة، عندي shield. شو قديش صار دمي؟ في ولا ماس قدك؟ طيب ايش بدي بال base؟ انت عندك ال zone ينعن. هي هي خليك محلك. تعال تعال بدي بك shield اعطيني. ما عندي، شربتهم اثنين. okay مو مشكلة. عندك bandage؟ ما لقيت شي bandage؟ لا. هلا هذول اثنين ونحن اثنين أربعة، وهذولك اثنين معناته هذا بنى بناية للسما. علم هذول في اثنين زكس. بالضبط واحد منهم 105. من تحت لك يا حسين، من تحت كان احسن لك، ضرب تحت تحت، بناهم كثير ضعيف نيك. في واحد بكسر عليهم سكيتو مسجي بتبيت هدول اعتقد. انا مش شفتوا البسكيتون الازرق؟ في واحد knock الواحد. في واحد هو تحتك. طب مو تحتك. هنيك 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 وهنيك. إيه. 2 1 روح. ما شفت كيف بنفسجي البنت ابيض. اخذ الهاي. ما ضل عندي موارد الحمد لله. تعال شيلني شيلني بسرعة منيح، انا بنص ال zone. ضل واحد علينا بس. medkit نزل تحت. medkit تحت ايش يجيب هلا؟ مع قوازف. هذاك دمه ابيض هذا يضل. معي 12 قذيفة. في tactical اذا بدك. انزل اخذ. وين ال medkit؟ ايش يعني؟ هي وين؟ بدي موارد ما في؟ تاخذ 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 تاخذ. وراي وراي هذا هو. خالص GG. It's easy peasy, kill me pleasy. دم رصاصة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.